كما كيعرف الجميع فاش كناخدو الفيزا كنمشيو لفرنسا باش نكملو الدراسة ديالنا، ولكن فاش كنوصلو للديار الفرنسية جميع الطلبة سواء طالب ولا طالبة كيكون الهم ديالنا الوحيد هو واحد السؤال اللي كنطرحوه دائما، اللي شنو غادي نديرو، شنو هو المعمول. دونك كو دواج فير. هاد الفيديو هادي غادي نتكلموا على العديد من المسائل اللي كيخص الطالب يعني يسويهم اون فوا وصل لفرنسا. غادي نبداو مع اول شيء واللي هو مهم واللي عاد دخلوه في هاد لا ريفورم جديده، واللي هو لا كونتريبيوسيون في étudiante et de campus. هو واحد لو بايمون ديال 90 اورو واللي كيكون اوبليغاتوار، كتفرضوا علينا لو كروس. دونك هاد الطالب هذا كيخلص لو كروس باغ انترنت، ولو كروس كيصيفط لينا واحد لاتيستاسيون. لهاد لاتيستاسيون هادي فهي مهمه لا سويت ديال لا بروسيدور. فمثلا الا مشينا لواحد لونيفرسيتي باش نديرو لانسكريبسيون غادي يطلبوا لينا هاد لاتيستاسيون، ولا ما كانتش عندنا ف لانسكريبسيون غادي تكون يعني محاله وما غاديش نقدروا نكملوا الدراسه ديالنا. يعني هاد القيمه ديال 90 اورو تقدر يعني تصعب علينا العديد من الاشياء اللي من بينها الدراسه. دونك يفو بايي هاد 90 اورو، وإلا كانت عندنا واحد ليكزونيراسيون فما غاديش نخلصوها. وبالخصوص ديال هاد ليكزونيراسيون غادي ندير واحد لا فيديو ان شاء الله وغادي نتكلموا على هاد لاتيستاسيون سيفيك ان شاء الله. دونك ثاني حاجه هي لانسكريبسيون في ليتابليسمون ديالنا. من بعد ما كنخلصوا ديك لاتيستاسيون سيفيك فكيكون عندنا لانسكريبسيون كتكون متاحه. دونك الطالب كيتوجه لونيفرسيتي اللي تقبل فيها وكي دي معاه العديد من الاشياء واللي من بينها ديك لاتيستاسيون ديال برينسكريبسيون اللي كانت وصلت لينا في لو كونط نتاعنا كامبوس فرانس، هادي دائما كتاخذوها معكم لحقاش غتحتاجوها. كذلك واحد لاتيستاسيون ديال نيفو دو لونغ، باغ اكزومبل تي سي اف نتاعنا، وبالنسبه للناس اللي عندهم لونغ اترونجير واحده اخرى يديوه معاهم ما فيها والو. ولي ديبلوم انتيريور بالنسبه للناس اللي غاديين من الباك يديو الباك ديالهم، ليسونس يديو ليسونس الى غير ذلك. عندنا لي فري دانسكريبسيون تاعنا ونديو واحد لي فوتو، يعني هو ماشي اوبليغاتوار ولكن كديوهم معنا يعني احتياط الا طلبوهم لينا، وضروري غيطلبوهم لينا باش غادي يعطيو لينا واحد لا كارت اتيديون في لا فان ديال لانسكريبسيون ديالنا. غادي ندوزو لثالث شيء اللي كيخصنا نديروه فاش كنوصلوا لفرنسا، وهذا الشيء يعني هذا الشيء هذا يعني مهم جدا، واللي هي لوفيرتور دان كونط بانكير. دونك كنمشيو نتوجهوا لواحد الوكاله بنكيه في فرنسا، و كان يديو معنا يعني جميع لي زاتيستاسيون والاوراق اللي كتبين يعني ليدونتيتي نتاعنا وكذلك لي ريسورس ديالنا. وكنفتحوا واحد لو كونط بانكير باش غادي نستعملوه يعني باش مثلا نخلصوا اللويه، لحقاش اللويه باش كنخلصوه كيكون ضروري واحد البريليفمون اوتوماتيك. كذلك الا بغينا نديرو واحد لابونمون ديال التليفون ولا انترنت، وبالنسبه لي زيد سوسيال اوسي كيخصنا ضروري يكون عندنا واحد لو كونط بانكير. دونك يعني من اهم الاشياء فاش نوصلوا لفرنسا ضروري كيخصنا نفتحوا واحد لو كونط بانكير ديال الاسم ديالنا. رابع حاجه واللي عندنا يعني واحد لا ديوغ نتاع 3 موا كيخصنا نديرو لا فاليداسيون ديال لو تيتر دو سيجور. يعني هاد لا فاليداسيون هادي كانت في الاول يعني شيئا ما صعيبه، لحقاش كنا كنصيفطوا واحد دوسيي لوفي كيردو علينا كنمشيو نديرو واحد لا فيزيت ميديكال. مي على حساب لا ريفورم جديده لا فاليداسيون ولات كتعمل اون لين. كيكفي غير ندخلوا لهذا لو سيت هذا اللي غنديرو في لا ديسكريبسيون باش يمكن لكم تدخلوا ليه وديروا لانسكريبسيون ديالكم. هاد لانسكريبسيون يعني كنعمروا واحد لو فورمولير اون لين اللي كيهم يعني مثلا لادريس نتاعنا في فرنسا، لا دات داريفي اون فرانس الى غير ذلك، فهو فورمولير عادي. من بعد كنديروا واحد لو بايمون ديال لا تاكس دو سيجور واللي هي 60 اورو بار كارت بانكير، ولا كناخذوا واحد لو تامبر الكترونيك كنشريوه في بيرو تابا ولا شي ماغازان كيبيعوا لي تامبر الكترونيك. ومن بعد كنتيليشارجيو داك لا كونفيرماسيون ديال لا فاليداسيون ديال ديك الفيزا لونغ سيجور.
و واحد المعلومة كنضيفها يعني لجميع الطلبة الجداد، فما كيخصناش ندوزو ديك 3 موا، إلا دوزناها فغادي يصيفطونا للمغرب مثلا ولا الجزائر ولا تونس، ونعاودو نديرو واحد لا دوموند نتاع الفيزا دو غوتور. دونك يعني هادي درتها في لو كلاسمون 4ème، ولكن من أهم الأشياء يعني الإنسان يفاليدي الفيزا ديالو باش يتفادى يعني جميع هاد الأشياء هادو. وكيف ما قلنا هادشي راه ساهل، يعني كتدخل sur le site ابخي كتعملو الفورمولير وكدير لو بايمون تاعك. خامس شيء مهم اللي هو لانسكريبسيون على سيكوريتي سوسيال. هاد لانسكريبسيون هادي حتى هي ضروريه، ما يمكنش لينا نقولوا نو ما غاديش ندير لانسكريبسيون لحقاش كيطلبوها ليا في رونوفيلمون تاع مثلا لا كارت سيجور. وهاد لا ديمارش هادي حتى هي ولات كنديروها اون لين، كيكفي غير ندخلوا لهاد لو سيت هذا، وحتى هو ان شاء الله غنديرو لكم في لا ديسكريبسيون، غتهبطوا غتلقاوه étudiant-étranger.amelie.fr/dièse/ كنديروا لانسكريبسيون لي غراتويت، ما كنخسروا حتى شي حاجه، ولا ديمارش يعني اوبليغاتوار، يعني ما غادي نخسروا حتى شي حاجه. اللهم الانسان يدير لا ديمارش نتاعو وتوكل على الله ان شاء الله يكون غير خير. كيطلبوا لينا هاد لاتيستاسيون اللي هي ديال لا كونفيرماسيون، كيطلبوا لينا هاد لاتيستاسيون في لو رونوفيلمون ديال تيتر سيجور نتاعنا. وكذلك هاد لانسكريبسيون هادي كتحملها مثلا الا جاب الله الانسان مرض مشى يدير واحد لا فيزيت ميديكال ولا يشري واحد لي ميديكامون، فكتكون لنا واحد 70% غومبورسي، ويمكن لينا نديرو واحد لاسيورونس يعني كومبليمونتير نتاع 30% باش يكون عندنا غومبورسمون 100%. فما تنساوش تدعموا لاشين ديالكم، وان شاء الله الجديد مازال جاي ان شاء الله. غادي يكونوا فلوغات ان شاء الله على حساب لا في ايتيديونت، غادي يكونوا كذلك دي زانفورماسيون امبورطونط على حساب الناس اللي غادي يجيو يقراو، اللي غادي يدوزو يعني العام ديالهم الاول هنا في فرنسا. ان شاء الله يكون خير ومبروك على الناس اللي جاتهم الفيزا، والناس اللي ما خداوش الفيزا ديالهم الله يسهل عليكم ان شاء الله الخير فيما اختاروا.